بزاف منكم يكون يشوف هاد البوطونات كاملين في الكاميوات، يتسائل اش تيديروا كاع هاد البوطونات. ماشي طياره، ولكن راه شبعان بوطونات. المهم نشرحهم لكم بالزربه. هادي راه باينه، تتسد بها البيبان. هادي تديزاكتيفي ولا تاكتيفي ال frein ديال الرموكه، ديال la remorque. هادي نسيت عليها، المهم تتفكرها ولا قولوها لي في commentaire. هادي ديال ال veilleuse، ديال ديك البوله حمراء ديال الليل. هادي تديكوبلي سميتهم ال ralentisseur، ها هو ال ralentisseur، الرمز ديالو، تديكوبلي مع ال freinage، ما تيبقاش ملي معاه، هي off. هادي l'aide au démarrage en côte، يعني ملي تكون في شي عقبه تتعاونك باش تقلع، يعني تبقى بحال فراني الرموك باش ما يرجعش، حيت صعيبة لا رجع بيك. هادي plafonnier، الضو ديال الداخل. هادي ال blocage ديال ال différentiel، هذاك ال pont، يعني الروايد اللورانيين ديال التراكتور تتبلوكيهم. هادي تحتاجها، ما معرفش بالضبط كيفاش تيخدم ال mécanisme ديالها، ولكن تحتاجها من تكون تبغي تخرج من شي بلاصة و تديرها، من تكون واحل بحال هكا في شي بلاصه، ولكن لا خرجتي ما خصكش تكسيري بها، حيت تقدر تخرج على ال pont. هادي toit ouvrant، هذا راه فيه toit ouvrant، ها هو هذا. هادي ما عقلتش عليها اش ديالاش. هادي ال régénération ديال سميتو ال FAP، وهادو la clim هنا، وهذا ال limiteur régulateur.